اهلا بيكم. معاكم غنيمي. اتسألت سؤال من صديق ليا عنده عربية سوبارو اكس في ان هو العربية غرزت في الرملة بالاربع عجلات في الصحراء، وبيدوس بنزين يلاقي ان العربية فيها حاسس بعزم لكن العجل ما بيلفش. فقال لي هو الفتيس فيه مشكلة ولا ايه المشكلة؟ العربية طبعا اوتوماتيك والفتيس ما فيهوش مشكلة، بس عشان نفهم ليه في العربيات الاوتوماتيك، اي عربيه اوتوماتيك حتى لو عربيه جيب او عربيه لاند كروزر 4 باي 4 الاربع عجلات غرزوا في الرمل والرمل قفل على الاربع عجلات، واحنا على الفور هاي بنيجي نلفف العجل بندوس بنزين نلاقي ان في عزم طالع من الانجن لكن العزم ده ما راحش للعجل لفه. ليه ده بيحصل؟ لازم نفرق ما بين العربيه المانيوال والعربيه الاوتوماتيك. العربية المانيوال الربط ما بين الانجن وهو بيلف وما بين الفتيس بيبقى عن طريق كلاتش اللي هو الدبرياج. طبعا الفتيس مربوط بآلات الجر، مربوط بالكاوتش، فمعنى ان الفتيس يلف معنى ان الكاوتش هيلف، ولو الكاوتش وقف الفتيس بيقف بناء على فرملة، فالفتيس بيقف. فالعربية المانيوال لما انا افرمل العربية بدون ما ادوس الدبرياج وتوقفت تماما، الربط ما بين الفتيس وما بين الانجن عن طريق الكلاتش اللي انا ما دوستش فيه دبرياج بيخلي الانجن يقف لان الفتيس وقف وبقى في ربط مباشر، فتماما الانجن بيبطل. طب العربيه الاوتوماتيك لما انا بفرمل هل الموتور بيقف؟ لا، ما بيقفش. ليه؟ لان انا عامل ايزوليشن في العربيه الاوتوماتيك ما بين الانجن وما بين الجير بوكس عن طريق هيدروليك كابلينج، يعني اللي بيوصل الحركة وبيفصل الحركة هو زيت. طب ده بيحصل ازاي؟ تعالوا نبص على الرسم ده. عندي ده اسمه تورك كونفرتر، ده بيبقى اول جزء طالع بعد الموتور وبعد كده الفتيس او الجير بوكس. التورك كونفرتر ده جزء معقد قوي جوه العربية، من اكثر اجزاء تعقيد، لكن هنحاول نبسط الفكرة بتاعته بتشتغل ازاي. هنا الرسم ده، دي مروحة واخدة باور ودي مروحة واقفة. لما انا بلف المروحة شغلها وقدامها مروحة تانية بلاقي المروحة التانية بتلف طبيعي، لان الهواء اللي طالع من المروحة بيخلي ريش المروحة التانية تلف. وده اللي بيحصل برضو في مولدات او توربينات الكهرباء اللي هي بالميه، الميه بتخبط في الريش بتاعت التوربينه فالتوربينه تبتدي تلف وتنتج الكهرباء. الدياجرام ده هو شكل التورك كونفرتر من الجنب، عباره عن مروحتين كبار لكن هما مش شبه بعض، تصميمهم مختلف شويه. هنا هنبص هنلاقي المروحه الاولانيه دي اسمها امبيلر. الامبيلر دي مرتبطه بالكرانك شافت بتاع العربيه عن طريق شافت على طول، يعني ساعه ما ادور العربيه طول ما الموتور داير، طول ما الامبيلر اللي جوه التوركو كونفرتر ده داير هو عمال يلف. التورك كونفرتر ده مليان زيت اللي هو زيت الفتيس. طب ايه اللي بيحصل لما ده بيلف؟ لما بيحصل اي حاجه بتلف بتعمل حركه طرد مركزي، فالزيت بيبتدي يطلع لبره. تصميم الهاوزنج ده بيخلي الزيت يروح الناحيه التانيه، فالزيت يبتدي يطلع من كل الاتجاهات من الخارج 360 درجه ويروح يخبط في مراوح التوربينه، فالتوربينه المفروض تلف، لكن طول ما العربيه واقفه التوربينه دي مش هتلف لانها مرتبطه بالفتيس ومرتبطه بالعجل. طب ايه اللي بيحصل ساعه ما اجي بتحرك في العربيه الاوتوماتيك؟ ان انا بنقل على الدرايف او الدي فبسيب الفرمله. اول ما اسيب الفرمله العربيه بتبقى لسه على الايدل اللي هي 600 او 700 ار بي ام، فاول ما بسيب الفرمله فده اتحرر من كود كبح الفرمله، ضغط الزيت اللي رايح له البسيط ده اللي هو على 600 او 700 ار بي ام يبتدي يخليه يلف، فده لما يلف بيلفف الجير بوكس وبعد كده يوصل الحركه العجل فالعربيه تبتدي تتحرك. اول ما العربيه تبتدي تتحرك انا بكون نقلت رجلي بقى ورحت بدوس بنزين. ساعه ما بدوس بنزين برفع الار بي ام، فمعنى كده ان انا برفع سرعه دوران الامبيلر، معنى كده ان انا بزود سرعه الزيت او بزود ضغط الزيت، ده هنعتبره بامب في الحاله دي.
فالبامب ده بيدي حركه للتوربين، فالتوربين تتسارع، فبناء عليه الحركه بتوصل للعجل والعربيه بتبتدي تتسارع. طب الزيت بيعمل ايه بعد كده؟ الزيت بيخبط في الكيس بتاع الهاوزنج ويبتدي يتجمع ويرجع من النص، يرجع من المنطقه اللي في النص. طبعا احنا شايفين ان في هنا مروحه صغيره. المروحه الصغيره دي اسمها ستيتور او رياكتور. الستيتور او رياكتور ده عباره عن مروحه راكبه على وان واي كلاتش. وان واي كلاتش بمعنى ان هي بتلف في اتجاه وما ينفعش تلف العكس. لو انا جيت الفها في الاتجاه العكسي مش هتلف، هي ملهاش غير اتجاه واحد تلف فيه. بناء على سرعه التوربين، الزيت اللي طالع من التوربين بياخد اتجاهات مختلفه بناء على السرعه. في السرعه القليله او اللو سبيد ار بي ام بالنسبه للتوربين، الزيت بيبقى تقريبا داخل عمودي. فلما بيخش عمودي بالشكل ده تقريبا بيخبط في البليتس بتاعه المروحه دي بتاعه الستيتور، فعايز يخلي الستيتور يلف العكس، لكن مش هيلف العكس. فيحصل الزيت يوم جاي الزيت انكلايند، يغير اتجاهه، بيغير اتجاهه يطلع للاطراف تاني ويمشي مع اتجاه الامبيلر. طب ايه في حالة تغيير اتجاه الزيت هنا بيحصل له بريشرايزد. اشبهها بفكرة الخرطوم المية اللي احنا عايزين بنغسل اي حاجة بخرطوم مية، فانا ضغط المية مثلا ضعيف، فبقوم جاي قافل بصابعي كده على نص الخرطوم. فايه اللي بيحصل؟ وقتها بلاقي المية بقت بريشرايزد بقوة ضغط عالية وغيرت اتجاهها، ما بقتش ماشية مع اتجاه الخرطوم، لا خدت انكلاين. فده اللي بيحصل هنا في الستيتور على اللو سبيد بتاع التوربين. فالزيت لما بيغير اتجاهه بيحصل له بريشرايزد، فيخش يساعد الموتور انه يزق الامبيلر في نفس الاتجاه اللي الموتور بيلففه. طيب يبقى انا الموتور بيلف وزيت عندي راجع بيزود مع الموتور قوة اللف، فهنا انا بعمل مالتيبلاي للتورك. فساعة ما بدوس بنزين عشان العربية الاوتوماتيك تتحرك، انا بعمل مالتيبلاي للتورك بيوصل لغاية 2.2 تقريبا. يعني لو التورك لو طالع 1 في النهاية من الانجن طالع 1، يبقى الجزء ده بمالتيبلاي التورك يخليه 2.2، فيقدر يحرك العربية ان الزيت يرجع تاني يضغط على التوربين اكتر، فالتوربين تسرع اكتر، فالعجل يسرع اكتر. التوربين تفضل تسرع، كل ما بتسرع كل ما زاوية الدخول دي بتتغير، تنزل لتحت لغاية ما توصل لحوالي 90%. سرعة التوربين توصل ل 90% من سرعة الامبيلر. يعني الامبيلر ده لو بيلف 4000 لفة في الدقيقة، التوربين بتوصل لحوالي 90% في النهاية عبارة عن 3600 لفة. طب ليه ما وصلناش ل 100%؟ لأن ده هيدروليك كابلينج، ففي جزء من الباور بيروح فائد في الباور بيروح في الزيت. فالتوربين دي بتوصل ل 90%، واتجاه الزيت بيبتدي ما يبقاش كده بقى، بيبقى في الأطراف متجه على أطراف الريشة بتاعت الامبيلر، فيبتدي يعدي من جوه الستيتور. بدل ما كان الزيت بيغير اتجاهه على السرعه القليله، لا ابتدى هو انكلايند من الاول وداخل معدي، فيخلي الستيتور ده يلف بنفس، خلاص بقى ما عادش بيضغط عليه عشان يلف العكس، لا ده بقى بيضغط عليه من زاويه تانية فيغير اتجاه اللف اللي هو المفروض كان عايز يلفه ويلف معاهم، والزيت يعدي طوالي يضغط على الجزء الخارجي بتاع الامبيلر، وتفضل السيركيليشن دي شغاله بهذا الشكل لغايه ما نوصل. قلنا ان سرعه الامبيلر سرعه التوربين توصل 90% تقريبا. طيب بعد ما توصل 90% ايه اللي بيحصل؟ لو بصينا على الدياجرام ده بلاقي ان انا عندي هنا الامبيلر والرياكتور او الستيتور، وبعد كده دي التوربين، وفي جزء هنا اهو
الجزء ده، وده الهاوزنج، ده اللي هو الغطا اللي ورا. الجزء ده هو عباره عن كلاتش. الكلاتش ده الكمبيوتر بتاع الفتيس او الكمبيوتر العربيه يعني لما بيلاقي ان سرعه التوربين وصلت 90% من سرعه الامبيلر بيقوم جاي مشغل الكلاتش. مشغله ازاي؟ الكلاتش ده اوريدي بيلف مع الامبيلر، يعني طول ما الامبيلر بيلف الكلاتش ده عمال يلف، لكن الكلاتش مش ماسك في التوربين. ففي لحظه 90% من السرعه بيجي الكلاتش يمسك في التوربين، يقوم جاي مخليها تلف 1 تو 1 من سرعه الامبيلر او من سرعه دوران المحرك، الحركه اللي جايه له من الكرانك شافت بيلف 4000 لفه. هنا في الحاله دي هنلاقي ان التوربينه لما الكلاتش بيمسك فيها اللي هو بيلف بنفس لفات المحرك هيلف ب 4000 لفه. يبقى العربيه كده وصلت للنورمال درايف مود خلاص بقى، ان انا ماشي 100 مثبت، ماشي 120 مثبت، ماشي 160 مثبت، ماشي 60 مثبت، يعني ايا كانت السرعه اللي انا خلاص وصلت لها وماشي عليها في الحاله دي بيبقى الكلاتش ده انجيج. طب في الفتايس اللي هي فيها زرار سبورت، في عربيات كتيرة طبعا، ممكن اكيد عندكم عربيات من دي فيها زرار سبورت. زرار سبورت ده بيعمل ايه؟ لو انا سايق في النورمال درايف مود بدون سبورت، لما انا بعمل كيك داون، فالكيك داون ده بينزل غيار او ينزل اتنين او وات ايفر، بينزل على حسب العربيه تقدر تجيب انه غيار اقل. فبنلاقي ان الار بي ام في الكيك داون يعلى. فساعة الكيك داون يجي الار بي ام يعلى، يقوم جاي اللوك اب كلاتش ده يفصل، ما عادش متوصل بالتوربين. فالار بي ام يعلى، الامبيلر يلف بسرعه قوي، يضغط زيت سريع قوي، يبتدي ده يتسارع، فالار بي ام يعلى، بعد كده العربيه تبتدي تحصل الار بي ام. ولو انا سبت البنزين بعد وانا ماشي بقى خلاص بسرعه وسبت البنزين، بلاقي ان الار بي ام بينزل، لكن العربيه لسه فيها مومنتم ماشيه، مفيش انجن بريك، ده في النورمال درايف. لكن ايه اللي بيحصل لو انا دوست زرار سبورت؟ لما بدوس زرار سبورت باخر ال سوري عفوا، باخر التايمنج بتاع فصل الكلاتش ده، يعني بخليه في اغلب الوقت ماسك في التوربين. فلما بجيب سبورت وادوس بنزين ما بلاقيش الار بي ام بيعلى وبعد كده العربيه بتسرع، لا انا بلاقي تسارع للعربيه مع الانجن. ولما بسيب البنزين بلاقي ان العربيه بتعمل انجن بريك. ليه الانجن بريك حصل في الحاله بتاعه السبورت؟ لان لسه الكلاتش ماسك في التوربينه، ما بيسيبهاش الا في وقت معين. فكده نبقى فهمنا ليه العربيه السوبارو اللي اتكلمنا عليها في اول فيديو ما اتحركتش. العربيه العجل تقريبا تلته او جزء منه كبير جوه الرمله، الاربع عجلات، فبالتالي في فورس كبيره قوي وقع على الاربع عجلات ماسكاهم. فمهما ادوس بنزين ومهما اسرع الامبيلر، ضغط الزيت رايح يلف في التوربين، بس التوربين هنا كونكتد بالكاوتش اللي هو مزنوق خالص، فمش هتتحرك من مكانها. فهو ده السبب اللي منع العربيه انها تخرج. وفي الحاله دي لو انا عندي عربيه فيها فور لو، بقوم جايب الفور لو. فالفور لو طبعا زي ما شرحنا في الفيديو السابق ان هو بيعظم التورك بتاع الانجن وبيخلي العجل يلف، بس بيلف بالراحه لكن بتورك عالي. لو حد عنده اي سؤال، الموضوع اعتقد ان هو اتشرح كده باختصار، هو جزء معقد قوي واجزاءه كتيره، بس اللي انا لميته كده تقريبا بحيث انه يبقى مفهوم لاغلب الناس يعني. ولو في حد عنده اي سؤال اتفضلوا، ونشوفكم فيديو تاني ان شاء الله، وشكرا للمشاهده ونشوفكم على خير.